عملت اكتر اكله نجتمع عليها انا وجوزي بصراحه، ودي من الاكلات اللي دايما بنحب ناكلها مع بعض. ايه هي؟ نزلت بقى، تعالى اقول لكم اشرح لكم. نزلت بثلاث اربع معالق كده دقيق، على معلقتين كبار نشا، على معلقه زعتر صغيره، وفركتها ما بين ايديا. الفركه دي بتديله ريحه فظيعه. على ملح وفلفل اسمر، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، رشة شطة. عندك كركم، عندك كاري، حطي. ما عندكيش شبه حالاتي كده استغنى عنه، مش هيقول لا ولا هيعترض ولا اي حاجة. هحط شوية سكر. عندك عسل حطي. في ناس بتحط بيكنج باودر، وانا ما برجحش الموضوع ده. فهتتابعوا معايا، واللي يعني عرف الوصفة كده قبل ما اعملها ينزل ويكتب لي في الكومنتات. هنا بصوا، كملت حطيت يعني معلقة دقيق كمان، فاهمين؟ نزلت بقى بدأت أنزل باللبن تدريجي. هجيب المضرب المنقذ بتاعي، اللي هو زي ما بيقولوا كده المضرب السحري. طبعا ما نفعش ان انا انزل الدقيق اللي في قلب المعلقه كده غير بايدي. نزلته، ويا جماعه احنا اللي هناكل واحنا اللي هنشرب واحنا اللي هنعمل كل حاجه في نفس الحوار، غاسلين ايدينا وزي الفل. هنا بدأت ان انا اقلب، احط اللبن واقلب. الفكره ان انا كنت عايزه اللبن يبقى سمكه لا تقيل ولا خفيف، يبقى زي الكيك كده، زي عجينه الكيك كده شويه. ففضلت اقلب فيهم بالويسك ده. فالويسك ده يا كل فيديو او كل فيديو استعمله لازم افضل اشكر لكم فيه الى ما لا نهايه. 5 جنيه بس منقذ. لقيت هنا بقى طبعا الخليط خفيف، فنزلت كمان بمعلقتين 3 دقيق، بدأت اقلب فيه تاني. بصوا، بجيب من الجناب ومن كل الحوارات دي. هو يعني بصوا، عارفين لما لو الدقيق على الجناب كده بنجيبه المعلقه، لا هو المضرب بيعرف يجيبه زي الفل. نزلت كمان بمعلقه صغيره جدا من الخل. الخل طبعا بيشيل الزفاره طبعا، يعني لا غنى عنه في الحاجات اللي زي كده. وبدات انزل بالاستريبس بتاعي اهو. بصوا، هو صوابع كده، انا مقطعاه صدور. الصدر جايباه سليم. انا يا جماعه بشتري فرخه وبقسم فيها زي ما انا عايزه على حسب الاكل اللي انا عايزه اكلها. ما بروحش اشتري الستريبس لوحده والبانيه لوحده وده لوحده والشيش لوحده، لا خالص. بدات هنا ان انا اتبله. هدخله التلاجة بعد ما انقعه كده مع نفسه، هدخله التلاجة لمدة ساعة. عايزه اقول لكم ان في ناس بتدوق الخليط ده، انا لو قطعت رقبتي مستحيل ادوقه اي ملح. انا اكله دلع، اكله حادق، ارميه. ولكن لا، مستحيل ابدا ان انا ممكن ادوقه. بصراحه غصب عني يا جماعه والله. فهنا اصل في ناس، حد قال لي الجمله دي، فالجمله دي استوقفتني كده، اللي هو تدوقوه ازاي يا ولاد. غطيته هنا بالبلاستيك راب ودخلته التلاجة، قعدته حوالي ساعة تقريبا. بعد كده عملت اللي هو الخليط اللي هو اللي على الجاف بتاعه. نزلت برضو بدقيق. انا والله يا جماعه بقيت احط بالوام، يعني عشان يمكن عشان انا متعوده ان انا بعمله، فانا ما بعملش بمقدار بكوبايات. يعني دول مثلا بتوع 3 معالق دقيق مثلا، وعليها برضو كل البهارات وكل التوابل اللي انا حطيتها، ملح وفلفل وشطه وبابريكا و... وايه تاني، ورشه سكر وتوم باودر وبصل باودر. وكل المواد الجافه دي انا بعملها. طب السكر انت بتحطيه ليه؟ زي ما قلت لكم، حتى لو في عسل حطوا عسل بدل السكر، عسل ابيض. انا كان عندي العسل الابيض بس كان في التلاجة وطبعا يعني جمد شويه، فمش جمد ما سكرش، لا هيقعد بقى يقرفني على ما ينزل. فقلت السكر اسهل، يعني قدامي اسهل. السكر بيخلي الحاجه تستوي اسرع، بيساعد في السوا مش اكتر من كده. طبعا ده ستريبس خلصته، طلعت من التلاجة وبدأت ان انا اعمله اغلفه. حطيت، بقيت اطلع من البولة دي احط على الدقيق واقلب بالدقيق. طبعا حاولت ان انا اقلب بايدي، ومش طبعا لازم ايدينا بتتلحوس، وده اكتر حاجة بتضايقني في موضوع ان انا ابل حاجة في دقيق وارجع احطها في لبن او ايا كان. يعني بصراحة اكتر حاجة بتعكنن عليا. في ناس بتحط على فكرة في الخلطة الاولى اللي هي السائلة دي بتحط مية مكان اللبن، وفي ناس بتحط زبادي. دي اذواق يا جماعة. هنا هو طلعت الستريبس، حطيته تاني في المادة السايلة ورجعته تاني، بحيث ان هو ايه يعني يبقى كده. عارفين اللي هو الكريسب بتاعه ده بيبقى اعلى. عايزة تعمليه مرة واحدة اعمليه، عايزة تعمليه مرتين، ما تعمليه 3 اعمليه. كل ما بتعملي كده كل ما طبقة الكريسب بتاعته بتبقى اعلى. هي دي بس الميزة، بيبقى عامل بالشكل ده. طبعا بقى هكمل الكمية كلها، وهبدأ ان انا زي ما انتم شايفين كده، هبدأ ان انا ادخله الفريزر. زي ما تشوفوا معايا بيجمد كده، ويعني بيمسك نفسه بيتشمع. هنا بدأت ان انا جبت بطاطس،
طبعا ان انا كنت بجهز الغدا، وما كانش عندي وقت ابدا ابدا ان انا اصور روتين من اول اليوم. فكان بسرعه بسرعه دخلت بيكوا على الغدا على طول. طلعت بطاطس، البطاطس دي تحمير تحمير يعني، حتى جوزي بيقول لي هي دي بطاطس حمراء اللي هي بيبقى لونها احمر اللي هي بتبقى شيبس دي؟ قلت له لا، دي بطاطس عاديه، بس بجد يا بنات كانت خرافه. هنا بدأت بقى ان انا حطيت البطاطس على جنب. هي انا عملت لكم كذا اكله في اكله واحده، وفي الاخر بقوا اكله واحده. حطيت بقى، نقعتها، حطيت فيها معلقه خل ومعلقه ميه في البطاطس، بتدي قرمشه رهيبه. هنا بقى نزلت بدقيق يعني قولي معلقتين 3 دقيق، وهزود يا جماعه تاني لان طبعا الكميه طلعت قليله. وحطيت معلقه نشا، وحطيت ذره ملح وذره فلفل. الملح جه كتير معايا شويه، رحت انا شايله منه كده، لحقت نفسي شلت منه ورميته بره. طب انا بعمل ايه؟ بعمل عجينه كريب. طب عجينه الكريب بالبيض؟ لا. بتحط فيها زبده؟ لا. بتحط فيها لبن؟ لا. ما بتحطش فيها حاجه يا جماعه. الكريب اللي بيبقى بره عند الراجل بيبقى كده بميه. ما هو لو عمل لك ببيض ولبن هو مش كسبان. حبه الدقيق غير اللي انا حطيتهم، حبه الدقيق اللي لسه في العلبه دي انا هحطهم برضو وهعملهم اكمل بيهم الكريب. كنت فاكره ان الكريب ده يعني الحبه اللي انا عاملهم دول يدولي 2 3، فغباء مني معلش. كملتها. وبعدين بصوا، ما تخلوش الكريب يبقى تقيل، لان لما بيبقى تقيل ما بيتحركش معاكي في الطاسه او في الصينيه بسهوله. ان شاء الله ان شاء الله اجيب اللي هي الايه، اللي هي الطاسه بتاعه الكريب دي باذن الله. حاولت اعمل بقى فيها الشيف براك، على ما انا ملفتها يمين وشمال كانت بدات ان هي تتخن معايا. جيت بقى جبت ايه، حاولت انقذ ما يمكن انقاذه، وحاولت اعملها. طلعت كريب 10/10 وممتازه، بس بلاش يبقى تقيل بالشكل ده، هي دي الفكره. بلاش بس يبقى تقيل. العصفورة اللي هي بتاعت الكريب دي برضو ان شاء الله ناوية اشتريها، لان احنا يا جماعة بنحب الاكل ده جدا. يعني احنا غاويين، وولادي طالعين برضو طالعين لي غاويين الاكل ده. فان شاء الله ان شاء الله هجيب العصفورة دي واجيب الصينية بتاعت الكريب. بصوا بدأ من النص يرفع، بصوا كده. بصوا هحط ايدي عليه، شايفين بيتهز ازاي؟ بدأ يرفع من النص شوية، ويروح يبدأ يرفع من ايه، يسيب الحرف من الجناب، فاهميني؟ طبعا اول واحده دي لازم تعذبني شويه، ما تعرفوش ايه السبب بصراحه. بقى مسكتها بقى من الجنب، ودي كانت تخينه برضو على فكره، يعني لازم اول واحده تعذبني. دي كانت تخينه. بصوا كنت بزقها على اساس اشوف هي طلعت من الجنب ولا لا، فلقيتها ان هي عشان تخينه عايزه اسويها على نار هاديه شويه. فسبتها كده من الحروف اللي في النص خلاص طلع. فسبتها كده من الحرف على اساس بقيت الفها على حرف النار كده، الف كده يمين وشمال لغايه ما ايه، ما استوت وهتطلع وتبقى زي الفل، ما فيهاش اي مشكله. بصوا شدتها طلعت. دي بقى كده تاني واحدة. طبعا العصفورة اللي بقولكوا عليها دي بتعملي كده لفة واحدة خلاص بتوزع لك الكريب وبتبقى زي الفل. بدأت كده حاولت ان انا اوزعها بسرعة بالمعلقة. شفت ناس يا جماعة بتعملها بالفرشة، يعني شفت ناس بتعمل بالفرشة، بس انا ما رجحتش الموضوع ده بصراحة يعني. المهم ان انا بدأت اعمل بالمعلقة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، زي ما انتوا شايفين كده. طلعت حلوة وزي الفل، مفيش اي مشكلة. بس دايما والله يا جماعة اللي بيحصل معاه كده يا ريت يقول لي في الكومنتات. اول كريب اعملها، اول واحدة كريب اعملها لازم تعذبني. ايه السبب؟ انا مش عارفة يعني. دي ما شاء الله، بصوا بدأت تشيل من حروف قبل ما اقطع وارجع تاني، وفي لحظة اتعملت. بدأت بقى ايه، نسيت اصلا المفروض ان انا ارش رشة زيت خفيفة، رغم انه ما بيلزقش، بس برضو بتبقى لازم محتاجة ترش رشة زيت خفيفة. الصينيه دي بتاعتي البيتزا، فانا عملت فيها، بصوا الغباء. بدل ما هو ده البني ادم اللي دايما بيفضح نفسه ويطلع خيبته بصراحه. بدل ما اعملها بس، طب والله هتطلع كريبايه، وهتشوفوا دلوقتي هتطلع كريبايه وزي الفل كمان، احسن من الاتنين اللي قبلها. بدات انا املي الفراغات بسرعه بسرعه قبل ما تنشف مني. بصوا لو اخدتوا بالكم وانا شغاله كانت بتنشف. بصوا، يا نهار ابيض على الواحد واللي بيعمله في نفسه. بس والله طلعت حلوه، وهتشوفوها معايا دلوقتي. بدأت كده ان انا املى كل الحتت اللي هي الفاضية. انا سبت اصلا المقطع، اصلا كان ممكن اشيله ومش عارف ايه، بس انا سبته عشان افرجكم انا عملت ايه واتداوت. يعني هو ده قصدي من ان انا اسيب لكم المقطع ده. او بصوا والله بضحك على نفسي وحياة ربنا. بس ان شاء الله هجيب لك زي ما قلت لكم العصفورة دي بتعملوا كده خلاص. بصوا شبك في بعضها ازاي، شوفوا عملت ازاي، بقت كريبايه عادية خالص، مفيش اي مشكلة. كان الكريب يا ولاد طعمه زيه زي الكريب اللي بره بالظبط. شوفوا عملت لكم كام اكله في اكله.
عملنا عجينة الكريب، وعملنا الستريبس، وعملنا بطاطس محمرة، وعملنا كل حاجة، وفي الاخر هنعمل كريب على بعضه. هنا كنت بقى بحمر البطاطس. احنا عندنا البيت مدمن بطاطس محمرة، يعني عندنا جوزي عايز فطار غدا عشاء بطاطس محمرة، ولادي نفس الموضوع بتخانقوا عليها والله. هنا روحي كلي يا ماما، اربطهولك هات. بصوا هنا خلصت تحمير البطاطس، ودخلت على تحمير اللي هو الايه، حمرت الستريبس. خد يا ماما، الستريبس كان مظبوط ظابطه، كان مظبوط يعني. بصوا على الشعره في كل حاجه بصراحه. الفراخ مستويه حلوه قوي، ملحها مظبوط، توابلها مظبوطه، متحمره تحمير 10/10 بجد. يعني كانت خرافه بالنسبه لي، انا كانت خرافه. هنا بدأت أقلبها. طبعا شوية الخل اللي أنا حطيتهم مع شوية السكر كانوا مسويينها عظمة عظمة يعني. مش قلت اربطيه يا ماما؟ انت مش قلت اربطيه؟ خدي روحي بره يلا. بصوا بقى، جبت على الصينية، حطيت بقى الصينية اللي كنت بعمل فيها. أنا عندي 2 من دول يا جماعة. حطيت صينية منهم، حطيت عليها البطاطس والفراخ الاتنين. بدأت طبعا، هي كانت سخنة جدا، بدأت ان انا اقطعها حتت كده. وطبعا بقى يا سلام لو عملت جنب الاكلة دي شوية رز ريزو، يعني من غير كريب ولا اي حاجة، الغي بقى عجينة الكريب واعملي شوية رز ريزو، وان شاء الله ابقى اعملها تاني معاكم ونعمل رز الريزو والصوص بتاعه. بصوا بيبقى في حتة تانية خالص بصراحة. هنا بدأت ان انا اقطعها، كانت مستوية جدا، كنت بقطعها قدامكم عشان اوريكم قد ايه هي مستوية. بصوا الفصوص من جوه بيضة وحلوة ازاي. انا كنت خلصت خلاص تقطيع، وبدأت ان انا هشتغل في الكريب نفسه. طبعا بتطلعي الكريب على فوطة، يعني مش بتطلعي وتسيبيه ينشف منك، لازم بصي ماسك في بعضه ازاي زي الرواية بالظبط. بصوا كنت عاملة 3 كريبات بالعدد، على قد حبة الدقيق اللي اتبقوا عندي بصراحة. بعد الخلطات والدقيق ده كله، هو ده اللي اتبقى. بدأت هنا بقى ان انا اشتغل في الكريباية على نضف. فكان جوزي واقف معايا، فبقول له اعمل ايه، اعملها كده ولا اعملها كده؟ قال لي اي حاجة. قلت له خلاص خلينا نعملها كده. اما واقف بقى عمال يقول لي كتري كاتشب كتري كاتشب. هنا بقى حطيت كاتشب. طبعا لو في مايونيز، لو في توميه، يعني بيني وما بينكم انا كسلت اعمل توميه، مع انها سهله سهله، اسهل ما يكون، اسهل من الطحينه نفسها، بس انا بصراحه كسلت ان انا اعمل. بدات بقى ان انا اغلف هنا الكريب بالشكل ده. طبعا ما كانش عندي جبنه موتزاريلا، فقلت ولا اي حاجه، طالما نفسنا ناكله مش لازم استنى لما اشتري جبنه موتزاريلا. بصوا كنت بحاول اقفله حلو، طري، وريحته حلوه وطري كده. بصوا يعني اهو انتوا شايفين بنفسكم عامل ازاي الكريب، ولا ناشف ولا محروق ولا كل الكلام ده. بصوا جبت على الجريل بتاعتي، وبدات ان انا احطها علشان تاخد العلامات اللي بتبقى تحت دي، وتاخد صدمه كده وتنشف. بصوا والله يعني تسلم ايدك يا بنت يا منمن والله. جربوها بالطريقه دي، لو انتوا يعني بتعملوها بطريقه تانية هتعجبكم جدا. بصوا بقى، طب والله ما اكل مطاعم. طب قولوا انتوا كده، بس قولوا لي ده مش اكل مطاعم يا ولاد. تنسوش بقى تحطوا لي لايك.